طفيلات. السلام عليكم، شطاري عندكم؟ ياك لاباس؟ بخير بخير ما شاء الله. فيديو جديد من مجموعة من الديارات، ديار كل ديار راهو فيه 5 pièces ومتوفر بال commande، commande ما هو بعيد لا شي قريب، وفيه ديار ديال العنق، فيه ديار ديال الليد، فيه التسبيح والحلقات والخاتم. كل الديار راهو فيه نفس les pièces، غير راهم مختلفين، كل ديار والشكل ديالو واللون ديالو الطريقة ديال باش مخدوم. وبالنسبة للأشكال راهم مختلفين، كل ديار راهو فيه خمس pièces. ونتمنى ينال الإعجاب ديالكم، واللي منكم الدور منه شي ولا اللي عجبها شي مرحبا وسهلا تطلع عندي في واتساب ولا تخلي لي التعليق ونخلي ليها واتساب ديالي في التعليق. وراهم بالثمن مناسب، مناسب للجميع، ما هم غاليين. والديار اللي كيتلبس مع الملحفة، يعني اي وحدة بغات تشتري ملحفة او شرات ملحفة وبغات تلبس مع هاد الديار، هذا النوع هو اللي يتلبس مع الملحفة. وراهم ما شاء الله الديارات كاملين زينين وصالحين وراقيين في نفس الوقت، فيهم الخرز الاخضر والاحمر، زائد هذاك الخرز الاصفر اللي هو الكارانتي. وديال الحفول ديال المناسبات، بالنسبة للطفيلات اللي بغيو الديار يديروا في المناسبات، هذا هو النوع اللي عاد طاري وعاد يتلبس مع الملحفة. وبالتوفيق لنا ولكم للجميع، وشكرا على المشاهدة، شكرا على التفاعل ديالكم في القناة، جزاكم الله خير. وانتظروا دائما الجديد من المنتوجات، يسوى اللي بال commande، يسوى اللي متوفر عندنا. اللي كنحط عليه متوفر معناه راهو عندي في البوتيك، واللي كنحط عليه ال commande راه متوفر عند الناس اللي انا كنتعامل معاهم ومن مصدر موثوق. وراهم واخا بال commande، ال commande ما هو commande بعيد لا شي قريب، نتوصلوا به نحنا في ظرف 3 ايام حتى ل4 ايام، ومن فم رانا نرسلوه لصاحب ال commande، صاحبة ال commande، على حساب السيدة اللي كوموندات من عندنا. يسوى من الديرات، يسوى من الملاحف، اي حاجة كنطرحوا عليها ال commande راهي متوفرة. ما كون ما نطرح انا لا السلعة اللي متوفرة عند الناس اللي انا واثقة فيهم وكنتعامل معاهم، يعني حتى كنعرف عنها المسألة متوفرة عندهم، ياك كنطرحها عندي في القناة. وبالنسبة اللي متوفر عندنا راه متوفر، يا غير بالنسبة للسلعة راه بعض الخطرات كنحطو عنها متوفرة، ومن بعد كنلقاو بعض ال pièces نباعت لان الناس كتشري منها. السلام عليكم الطافلات، شحالكم؟ ياك لاباس بخير؟ لقات عندكم. لقات شي وحده شي حاجة اللي هذا راهو الديار. مثلا سولات عليها الباعث، فيديو ممكن جديد الا بانت ليها شي من حاجة اخرى ممكن مجموعة تبعت من ليها بها، الديارات لان ديما مختلفة السلعة كنجيبوها للبيع، نحطوها عندنا ونعاودو فيها البيع. متوفرين بال commande. شكرا لكم جزيل الشكر. اللي منكم عجبها شي ولا ان اللي شاء بغى شي الله مرحبا مع من وسهلا. راهو فيه عدة أشكال من الديارات. الديار راهو فيه bague، يعني فيه طوانق وفيه خاتم وفيه ديار ديال الليد، فيه ديال العنق وفيه التسبيح. راهو فيه 5 pièces تقريبا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الديارات راهم جداد وشي زين واول مرة في السوق، وراهم زينين وصالحين ومتوفرين بال commande، وال commande ما هو بعيد لا شي قريب وشي مضمون. ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على التفاعل في القناة وشكرا على المتابعة، جزاكم الله خير. وبالنسبة للطفيلات منين تعودوا باغيين شي مسله مثلا ولا شي ملاحف ولا شي حاجة، منين طلعوا عندي الواتساب عودوا زرقوا لي الصور من ديك العينة اللي بغيتو، من المنتوجات اللي بغيتو، باش نعرف اي عينه اللي نتوما مسولين عليها. لان الطفيلات كيطلعوا عندي ولكن كيطرحوا السؤال وما كيطرحوش الصور. الا كانت الصور راه كتسهلي عليا مثلا الطريقة باش نعطيك السعر ونعطيك الثمن ديال جميع المنتوجات اللي كيكون الانسان مسول عليهم، لان كاين اللي كيخلط السلعة كيجي كيسول عليها، خاصني كل حاجة نحط لك الثمن ديالها. ولكن الا ما زرقتوا ليا الصور يعني كنكون مضطر عاوتاني نطلب منك الصور وترجعي للفيديو اللي كنتي متفرجه فيه، ياك تشوفي انت داك اللي عاجبك. لان كاين اللي كيطلع وكيخلط السلعة يعني، وكل منتوج والثمن ديالو، يسوى من الملاحف يسوى من المنتوجات كاملين اللي كنحطهم في القناة ديالي، الاثمنه ديالهم راهي مختلفة. ونتمنى لكم التوفيق وشكرا جزيلا الشكر. واللي بغات تسول عن شي ولا اللي عجبها شي مرحبا وسهلا. وواحد المسألة جزاكم الله خير، اللي طلعت عندي تطرح لي vocal باش نفهم ذاك هي اللي قاصده ونعرف راسي مع من كنتصل. والرقم ديالي الا ما جبرتوه في نفس الفيديو اللي مثلا تفرجتو فيه، راه كاين في الفيديوهات الثانيين في القناة ديالي، راه كاين في ياسر من الفيديوهات. بيا بعض الخطرات كنسى الفيديو ما كنحطش فيه الرقم، يعني كنقول بحال هكا بالصوت راهو الرقم ديالي ديال الواتساب راهو كاين في القناة، وممكن الا ما لقيتوه في نفس الفيديو راك ممكن تشوفي الفيديوهات الاخرين وغتلقيه وطلعي عندي. واللي حطات ليا التعليق راه كنحط ليها الرقم وديك الساعة تطلع عندي، لان على حساب الاثمنه ما كنعطيهم في التعليق وما كنعطيهم في الفيديو، لان ملي كيطلع عندي الانسان كيكون مثلا باغي يخلط السلعة ولا باغي بياسه هنا وبياسه هنا، خاصني نعود كل حاجة نحط لك الثمن ديالها. وشكرا لكم جزيل الشكر وبالتوفيق لنا وللجميع. وهادو راهم ديارات زينين راقيين ويجيو مع اللبسه ديال الملحفه، خاصة اللي منكم بغات تشري منهم شي ولا اللي عجبها شي مرحبا وسهلا. راهم متوفرين بال commande وشي مضمون، ال commande ما هو بعيد، يعني ال commande كيجي.